عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي من جديد في القناة يوميات وصال. ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقة تحضير كيكة اللي كتجي خفيفة ورطبة كتذوب في الفم وبمكونات بسيطة جدا متوفرة في جميع البيوت اللي كل سيدة انها تقدر تصايبها، واللي غادي تكون مكونة من طبقتين: طبقة الكريمة اللي غادي تكون بنكهات مختلفة، وكذلك طبقة الكريمة الحامض اللي سهلة جدا، اللي غنخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف اللي حضرتها معكم سابقا. اللي مازال ما شافش لا فيديو يدوز يشوفو، وخليكم معايا لاخر الفيديو باش نقوموا بتحضير الكيك. بسم الله، نبدا على بركه الله. بالنسبه للمقادير نحتاجو 3 البيضات في درجه حراره المطبخ، دقيق ابيض ممتاز، بودره الكاكاو المر، وكذلك كأس إلا ربع من السنيدة، كأس غير مملوء. وكذلك بالنسبة للزيت كأس إلا ربع، وعندنا نصف كأس من الحليب، وعندنا فاني، خميرة فاني من فئة 7 غرام، وكذلك خميرة حمراء من فئة 7 غرام. بسم الله نبدأ على بركة الله. يعني في خلاط كهربائي غادي نضيف 3 البيضات، ممكن لكم تستعملوها حتى في خلاط يدوي ولا المونينكس. وغادي نضيف هنا نخدم البيض مع كاس الا ربع من السنيده وفاني، نخدمهم مزيان حتى تطلع لينا تولي لنا كريمه بيضاء. والخليط اللي تحصلت عليه على الشكل هذا، يعني كيضاف الحجم ديالو وكيولي ابيض. يعني غنرجعو للخلاط وغادي نبدا نضيف الزيت بشويه بشويه، يعني كاس الا ربع. وكذلك غادي نضيف الحليب، نصف كاس من الحليب. يعني نفس الوقت انا كنخلط وانا كنضيف مكونات بشويه بشويه. بالنسبه للدقيق احتاجت 6 ديال الملاعق فقط. وغادي نكمل ب3 ديال الملاعق او 4 ملاعق ديال بودره الكاكاو، يعني المر، ولا يمكن لكم تضيفوا الكيس تيكونوا في اكياس يعني على حسب المتوفر. وغادي نضيف في الاخير خميره الحلوى اللي بفئه 7 غرام. وغادي نخلط الخليط ديالي مزيان، وغادي نوجدو المول اللي غادي هذا هو الخليط اللي تحصلت عليه، يعني على هذا القوام هذا. كما كتشوفوا ما خفيف ما ثقيل، يعني على هذا القوام جانا خفيف شويه من الاحسن باش كتكون كيكه رطبه وخفيفه من الداخل. بالنسبه للمول اللي غادي نحتاج انايا، غادي ندير لكم الطريقه اللي كنستعمل فيها الكيكه. انا ديما تنديرها في هاد المقله هذه ديال الحرشه ولا ديال المسمن. صراحه كطيب على خاطرها حيت كتكون ثقيله. دهنتها بشويه ديال الزبيته ودهنتها بالدقيق، وغادي نضيف الخليط ديالنا. في هاد الاثناء راني مشعله الفران على درجه 180 درجه، يعني من الفوق ومن التحت. ومن بغي ندخل الكيك غادي نشعل غير لتحت ونقص درجه الحراره 120 فقط. وغادي مده الساعه ديال الطهي ديالها تقريبا 25 دقيقه وغادي توجد لينا. المهم نتوما خليكم معايا باش نشوفوا من غادي طيب نخرجها من الفرن. خليكم معايا. هي بعد ما خرجتها من الفران كما كتشوفوا معايا هي طيبه، يعني باش كنعرفوها طيبه يعني من ريحتها. وكنحشو فيها كيما كوردون ولا فورشيط وكنشوفوا واش طابت ولا ما طابتش، يعني ما خصوش يخرج لنا سائل. انا غادي نقلبها معكم في الطبسه. انا كنقلبها وهي سخونه باش كتزول ليا دغيا، حيت كاين اللي كيحيدها وهي بارده. انا كنخرجها كنقلبها وهي سخونه. نتوما كما كتشوفوا معايا تحمرت ليا من جميع الجوانب وكتجي مستويه، يعني من كنطيبها في المقله كتجي مستويه. وكما كتشوفوا معايا انا حطيتها على الظهر ديالها بحال هكا، وغادي نبدا نسقيها. يعني حيت من الفوق دائما تتكون السطح مقاد، ولا بغينا نديرو الكيك على الكريمه نقلبوها احسن باش كيكون السطح مستوي، باش ما يجيناش جهه طالعه وجهه هابطه. كما كتشوفوا معايا هنا انا ثقبتها وسقيتها بالحليب. يمكن لكم تسقيوها باي سيرو عندكم. انا درت هنايا الحليب. وغادي ناخد واحد المول باش نقسمها، يعني الشكل اللي بغيت انا درتها على الشكل مربع. وغادي نزول داك الزوائد اللي زايدين في الجناب، يعني بغيت ناخد الشكل المربع باش نقوم بالتزيين ديالو بهذا الشكل هذا. نتوما كما كتشوفوا الداخل ديال الكيكه جات رطبه وجات هشيشه وجات مفشفشه من الداخل. نتوما كما كتشوفوا معايا طايبه من الداخل مزيان.
ندوزو الان طريقه التحضير ديال الكريمه. هانتوما خليكم معايا. هنايا طلعت كريم شونتيي اللي كتباع في المحلات التجاريه مع كاس ديال الحليب بارد، وكذلك كاس من بيرلي او ياغورت طبيعي يعني على حسب ما توفر. ونضيف هنايا معهم ملعقه كبيره من الشوكولاط نوتيلا او اي شوكولاط متوفر كذلك. هنايا عندنا الشوكولاط بنكهه ديال النوغا، صراحه كيعطي واحد المذاق رائع وكيتواتى مع الكريمه، وكذلك المذاق ديال بيرلي كيجي داكشي واحد المزيج رائع. جربهم وردوا عليا الخبر، كتجي في رائعه. وانا غادي نخلط هنايا حتى تنسجم لي العناصر. هذا هو الخليط اللي تحصلت عليه. غندخل للثلاجه يشد راسو شويه. بعد ما ارتاحت لينا الكريمه وتعقدات وجمعت راسها، يعني خليتها في المجمد، يعني حتى جمعت راسها وعقدات باش كتجي سهله في الخدمه. هانتوما كما كتشوفوا معايا غادي نفرغها كلها على سطح ديال الكيك، يعني كطبقه الاولى، وغادي نحاول نبسطها على سطح الكيك باش يتغطاو لي الجوانب كامل، يعني باش نشكل على شكل مربع. ممكن لكم تختاروا اي شكل عندكم، اي شكل متوفر، اما دائري ولا مستطيل. المهم التزيين تيبقى اختياري ديالكم. بالنسبه للكريمه جات فيها واحد النكهه زوينه مع النوغا وداك الخليط ديال البيرلي. يمكن لكم تستعملوا اي ياغورت عندكم طبيعي. المهم انا غادي نوزع هاد الخليط على السطح كامل. من بعد كنزولوا الزوائد بسباتيل ولا اي اداه عندنا، وكنقادو السطح مزيان ونخليوه مستوي باش الا درنا كلاصاج ولا شي حاجه كيجينا مستوي على السطح. غادي ندخلها الان المبرد باش تشد راسها. بعد ما بردت لينا الكيك وشد لينا الكريمه شدت راسها، يعني انسجمت مع الكيك. هذه كريمه الحامض اللي حضرتها معكم كما كتشوفوا معايا، يعني جات لامعه. وغادي نقول لكم لا فيديو ديالو راه خليته لكم في صندوق الوصف، الرابط ديالو اللي مازال ما شافو. المهم انا غادي نثبت هاد الكريمه على السطح ونحاول انني نمررها بشويه، يعني من باش ما ينسجم لياش الكريمه مع كريمه شونتي مع هاد مع كريمه الحامض. نحاول انني نديرها بالسطح بشويه بشويه، يعني من الظهر ديال المعلقه نحاول انني نوزعها على السطح كامل بهذه الطريقه هذه. وفي الاخير غادي نزينها بشويه ديال الحامض، بما اننا درنا كريمه الحامض والتزيين تيبقى لنا اختياري. غندخلها دابا المبرد ونرجع لكم. بعد ما خرجت الكيك من المبرد، يعني شدت راسها وحيدت داك المول، يعني نقدروا نسميوها حلوه لا كريم. غادي نقدم معكم واحد القطعه. انتما كما كتشوفوا معايا جات خفيفه وجات رطبه، وكما قلت لكم لا تبعتوا الخطوات اللي درت معكم غادي تنجح لكم 100%. هانتوما كما كتشوفوا معايا الطبقات كيفاش غادي يجيو، يعني الطبقه خصوصا الطبقات ديال الكريمه شونتي صراحه جات رائعه وبنينه. نتوما كما كتشوفوا معايا الكيك جات رطبه، ذلك ديك الكريمه الحامض جات غزاله حتى هي. نتوما كما كتشوفوا معايا جات خفيفه، يعني المعلقه دغيا هي كتقسم مع الكيكه، صراحه جات رائعه. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتجربوا هذا الكيك وتردوا عليا، وكذلك خليوا لي احلى تعليق واحلى جيم، واشتركوا في القناه اللي مازال ما اشترك، ونتلاقاو في فيديو جديد اخر.